مرحبا، أنا آية معلقة صوتية باللغة العربية. إليكم بعض العينات الصوتية المختلفة. في فراغ يوحي بالعدم، ظلام دامس يغطي المكان، هدوء يفترس الهواء، هيبة تحبس الأنفاس. بداية مشرقة تنير طريق النجاح، بداية شراكة حقيقية لحياة أفضل، بداية طموحات تتطلع نحو العلا، بداية مشوار جديد مع هيونداي. ب1000 ضابط ألماني و20 جنرالا استعرض ستالين قوته لحلفائه وشعبه، فهل يريد ستالين أن يصبح رجل العالم؟ مؤسسة دار السلام وبالتنسيق مع مركز الزهرة الإعلامي تقدم لكم عرضا خاصا واستثنائيا. تحمل طائرات بوينغ 747 نفاثة و224 مسافرا، فقد الكثيرون صبرهم في الرحلة المتوجهة لباريس. مرحبا بك في خدمة الدفع المسبق. لمعرفة رصيدك اضغط على 1. لمعرفة رقم هاتفك اضغط على 2. تركت رمال التطبيع في المنطقة، وأضحى العدو حليف وصديق. اليوم وما كان يجري تحت الطاولة أصبح فوقها. شكرا لاتصالاتكم بمحلات براء. تفتح محلاتنا كافة أيام الأسبوع خلال ساعات عمل المركز التجاري. نوفمبر جل جلالك فينا، ألست الذي بث فينا اليقين؟ شكرا لكم على حسن المتابعة والإصغاء، والسلام عليكم. مرحبا، أنا آية معلقة صوتية باللغة العربية. إليكم بعض العينات الصوتية المختلفة. في فراغ يوحي بالعدم، ظلام دامس يغطي المكان، هدوء يفترس الهواء، هيبة تحبس الأنفاس. بداية مشرقة تنير طريق النجاح، بداية شراكة حقيقية لحياة أفضل، بداية طموحات تتطلع نحو العلا، بداية مشوار جديد مع هيونداي. ب1000 ضابط ألماني و20 جنرالا استعرض ستالين قوته لحلفائه وشعبه، فهل يريد ستالين أن يصبح رجل العالم؟ مؤسسة دار السلام وبالتنسيق مع مركز الزهرة الإعلامي تقدم لكم عرضا خاصا واستثنائيا. تحمل طائرات بوينغ 747 نفاثة و224 مسافرا، فقد الكثيرون صبرهم في الرحلة المتوجهة لباريس. مرحبا بك في خدمة الدفع المسبق. لمعرفة رصيدك اضغط على 1. لمعرفة رقم هاتفك اضغط على 2. تركت رمال التطبيع في المنطقة، وأضحى العدو حليف وصديق. اليوم وما كان يجري تحت الطاولة أصبح فوقها. شكرا لاتصالاتكم بمحلات براء. تفتح محلاتنا كافة أيام الأسبوع خلال ساعات عمل المركز التجاري. نوفمبر جل جلالك فينا، ألست الذي بث فينا اليقين؟ شكرا لكم على حسن المتابعة والإصغاء، والسلام عليكم.